السلام عليكم. سلام حجر. ولدي، كاش 2000 ولا 3000؟ ما عنديش حاجه، بكاش. والله باش نشري لها شكاره حليب. هذا ولدي هذا كاع النهار ما كلاش. هذا ولدك؟ ولدي هو. هذا هذا. biceps و triceps راهم كبار على تاوعي. هذه عاونا الله يرضيك، عشان عندي هي واحد. هذا ملي كان عام وانا نطلب به، دوك راه عنده 20 عام، ولكن ندير دوك اللي نسترزق اللي يا عاون. الحاجه، هذا راه ياكل خير مني. تعاوناش، باين باللي جيعان، باين باللي جيعان. الراج الله يعطي لك حبه بين العينين. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا سقسيك، زعما لما غبنك l'agence تاع الكيران وبيس. قصدك l'agence؟ بيس وبين نركب انا ما نكونش هنا. راه كاين 2 مليون بيس راهم قاري. ما طاي طاي شتا ما نزيد نقص ذاك الزوج، زعما والله تقدرت علي، انا ما تكونش هنا، قلت لك تكون بعيد وخصني خدمة باش نركب نقدر كيسموه. بصح انت راني شايفك صاحبي، انت راك من 2020 دور وقت الكوفيد، لقاو الدواء تاع كورونا الكوفيد، لقاو الدواء تاعه وانت والو، بيتكوين طلع قشك مازال ما بدلتهاش، بزاف صاحبي. حتى تقدرت علي، اش بغا دير؟ 5 سنين كاع مقدر عليك صاحبي. ما كاش، قالت كاين 100 100. هذه ما كاش خويا، ما كاش، vrai ما كاش. يعاونك، الله يعاونك. يا ربي سلط علي انا هذا شغل الحياة بدم. السلام عليكم. سلام خويا. خويا، لاباس؟ الحمد لله خويا. 2 دقائق من وقتك معليش؟ تفضل صاحبي. كيف يفهمك، كان عندنا واحد الانسان مريض مسكين في السبيطار، ووقفت معاه تحت ونط من انسان عزيز عليا. المهم خصني 20 mille تاع l'essence، والله ما كاش كيفاش، والله باش نعمر 20 ما mille. عنديش خويا. إيه 20 mille خويا، نعمر نقدر بالطريق. ودي انا راه كاتوني الابي خويا، تراك بلوطوتك اصاحبي، انا ما عنديش باش نتقهوى. تاع شكوبا. لا لا، فيها les angines. كارو ما كاش؟ لا لا لا، فيها les angines. تاع ريا معك شوية ما. غادي عبي خطفني صاحبي، انا مجا صحابي راهم جايين يريحوا معايا خويا. صاي صاحبي، يتهلا، السلام عليكم. لوطي، لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي 2000. ما كاش خويا، ما كاش 2000. هادشي 2000. هادي ما كاش خويا. 2000. غادي عاوسعني خويا، غادي هذيك بالك.